حسيت بخوف، خوف يعني يعني فجأة أكون مع أهلي وآخر إشي يعني وينهم؟ مش قدامي، مش لاقياهم قدامي، مش عارفة وين. كيف يعني كنت أكون معهم وآخر إشي ما ألاقيهمش قدامي؟ كيف؟ لما تشاهدت حسيت حالي قوية، حسيت حالي قوية والله معي. الحمد لله. أنا بنت اسمي فرح جمال محمد عبد الحميد موسى، عمري 13 سنة. طلعت من تحت الركام والحمد لله، هيني بصحة جيدة والحمد لله. صار معي يعني أنا كنت قاعدة بلعب مع بنات يعني بعمري، قد عمري، كنت بلعب ومبسوطة وكل إشي. فجأة يعني حسيت حالي تحت إشي أسود، مش شايفة إشي غير إشي أسود. وقعدت يعني أصرخ عشان حدا يطلعني من تحت الركام، أصرخ وأصرخ يا جماعة طلعوني طلعوني. وقاموا عني الحجار قعدوا يقولوا لي تشاهدي، وأنا أتشاهد. الحمد لله إيماني بالله قوي، والحمد لله الحمد لله يعني بصحة جيدة، وضايل لي ناس يعني أحباب وأخواتي